احنا هسه في شمال ايران، في اجواء، في عن جالوس، في اجواء مدينة عن جالوس. هذا الجبل واو. ظن العربات الداعسة راح اصور العربات. ظنيك العربات باعوهن تبهولهن كل زين راح يرجشن. هنيك عربات، هاي عربة تصعد شفتوها؟ تبغى تتسلق الى الجبل ذاك تقريبا علوة هواي كثيرة يعني مو طبيعي علوة. هاي باعوه. بس احنا في اجواء عن جالوس الجميلة. ذاك باعوه. ظني يمشون عليهن. ظن باعوهن تبوهن. شفتوهن مشاهدينا؟ بس احنا باع الحدائق، باع الطبيعة الجميلة الخلابة. هذا الرجال دا يتمشى، دا يتمشى بالحديقة واقف جنب الشجرة في أجواء إيران الجميلة، في شمال إيران الجميلة. راح يروح الرجال، أنا حقعد له أقعد هنا وراح نروح ونلحقه. هو ما يدرك إنما صورة كل شيء صغير شغل. حنروح هسه للحديقة. هذاك الولد قاعدين، ولد خالاتي وما أدري شنو. هذاك أبولهم، هذاك راح يطب الحديقة قاعد يمهم. علوشي ايش اسمه؟ تعالي هنا علوش. هذا ابنهم ما يريد يسوي قلت له ارجع ويا ابوك. راح يبقى الناس راح نروح البحر الطويل. لا تروح. قلت لهم يقولون لا نطلع، يقولون لا مو عالية، هي نفس العلو. نفس العلو على نفس العربة، نفس العربة. هذا مجاهد جاي. هذا جاهيج. هاي ايش ناسي؟ هذا هيك جاي، هذا هيك جاي. هاي هذا الحين ناسي. هذا طول، هذا هيك جاي. باع إذا تجيبه طول. باع الحين. إذا تجيبه طول. بس تجيبه طول غير يجيبوه عدل. والله. بس تجيبه طول. وين العربات شاية منا هذا طريق واحد وهذا طريق واحد. أنا باع. هذا هيك جاي يعني هذا طول. هذاك شنو جاي عدل هيك. عفوا هذا ابوك انتحر شنو؟ قال على بعدين طلعوا مثل بزازين طلعوا. علوش على هذا علوش الولد الصغيروني. هذا علوش بوالدها. هذا علوش الولد الصغيروني. ما تقصر. ما قاصر. طلع ايش طلع النسوان علاه. لا تستحي ما تستحي. موبايلك هاي مسحه مسحه. ليش ضربتنا عم؟ يلا لا يعني هو قاعد اقول لك هاي نشوف نواه. يلا نشوف هو. يلا نمشي هيك.